اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لك الشكر كما ينبغي لعظيم فضلك وجزيل إحسانك وسعة غفرانك الحمد لله الذي بسط القبول للتائبين وفتح بابه للسائلين وستر بحلمه على العاصين الحمد لله الذي إن أطعناه أدنانا وإن عصيناه نادانا وإن دعوناه لبانا وإن تبنا إليه قبلنا وارتضانا سبحانه من إله عظيم سبحانه من إله كريم سبحانه من إله رحيم سبحانك ربنا ما أعظمك سبحانك ربنا ما أحلمك سبحانك ربنا ما أكرمك أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن إلهنا إلهنا أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور إلهنا لك أسلمنا بك آمنا إليك حاكمنا إليك حاكمنا إليك حاكمنا بك خاصمنا بك خاصمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا سبحانك يا الله سبحان من أنعم على عباده بجزيل العطاء سبحان من يعفو عن القبائح يوم الجزاء سبحان الله كثيرا والحمد لله كثيرا ونشكره على الدوام كثيرا يا الله أنت نور السماوات والأرض فلك الحمد إلهنا تم نورك فهديت فلك الحمد تم نورك فهديت فلك الحمد عظم إلهنا تم نورك فلك الحمد عظم حلمك فلك الحمد غفرت لنا
لنا فلك الحمد، بسطت يدك فأعطيت فلك الحمد، وجهك أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أفضل العطية وأهناها، تطاع يا ربنا فتشكر، وتعصى يا ربنا فتغفر، لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، نحن بك وإليك، تباركت وتعاليت، إلهنا إلهنا، نرفع إليك أكف الضراعة، نستنزل رحمتك، نستدفع عذابك، يا عظيما صغرت في جناب عظمته الذنوب، يا من إذا وعد أوفى، وإذا أوعد عفا، إلهنا إلهنا، من أولى بالزلال والتقصير منا، وقد خلقتنا ضعفا، ومن أولى بالعفو منك يا عظيم الرجاء، تقدست ذاتك، تباركت أسماؤك وصفاتك، لك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، لك الحمد حمدا باقيا ببقائك، لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، لك الحمد حمدا لا أجر لقائله إلا رضاك، إلهنا يا أقوى الأقوياء، يا أغنى الأغنياء، يا أحكم الحكماء، يا أعز الأعزاء، يا أكبر الكبراء، يا ألطف اللطفاء، سبحانك يا عليم يا سميع، يا حكيم يا بديع، من كان في حرزك وكنفك لا يضيع، تفهم قول الرضيع، وتبهر قول الضليع، وتعلم سر الجميع، وتخلق الصيف والربيع، وتنبت الكلأ المريع، وتشتري بالجنة الأنفس لمن يبيع، لك الحمد كما حمدك الحامدون، وفوق ما حمدك الحامدون، ولك الحمد كما حمدت نفسك، إلهنا ما ألذ الثناء عليك، ما أطيب الثناء عليك، ما أجمل الثناء عليك، إلهنا قد شغلنا في هذه الليلة بالثناء عليك، بالثناء عليك عن سؤلنا، إلهنا ما جزاء من انشغل بك عن مطلوبه، ما جزاء من انشغل بك عن محبوبه، إلهنا بلغنا يا الله أن من انشغل بذكرك والثناء عليك عن
طلب مسألته عن طلب مسألته عن طلب مسألته أعطيته فوق ما تعطي السائلين يا سنة ولا نوم إلهنا إن أعظم ما نرجوه في هذه الليلة المرجوة أن تعتق رقابنا من النار اللهم إنا نسألك البراءة بعد فنائنا عليك يا ربنا يا مولانا يا خالقنا اللهم حرم علينا حر النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب الأرباب يا رب الأرباب يا مسبب الأسباب يا خالق خلقك من تراب اللهم إنا نسألك الجنة بلا حساب اللهم إنا نسألك الجنة بلا حساب ولا سابقة عذاب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين اغفر ذنوبنا استر عيوبنا أصلح حالنا بارك في أرزاقنا بارك في أرزاقنا اصرف عنا ما يؤذينا ومن يؤذينا إلهنا إلهنا ما ينفعنا في أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا اللهم ارزقنا إياه اللهم ارزقنا إياه ما يضرنا في أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا اللهم اصرفه عنا اللهم اصرفه عنا إلهنا ما أنزلت في هذه الليلة المباركة من عتق وخير وشفاء وعطاء ورزق وهداية وصلاح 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 وسعة رزق وحسن خاتمة اللهم فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب أوفر الحظ والنصيب اللهم وما كتبته في هذه الليلة من بلاء وشر وفتنة وضلالة وهم وغم وفقر وسوء خاتمة وسوء خاتمة اللهم اصرفه عنا وعن والدينا وعن أهلينا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك للحاضرين والحاضرات نسألك يا الله يسرا ليس بعده عسر وأمنا ليس بعده خوف وسعادة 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 ليس بعدها شقاء وعزا ليس بعده ذل وكرامة ليس بعدها هوان وهداية ليس بعدها ضلال وقربا منك ليس بعدها بعد يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا من بيده
بيدك الأمر كله وإليك يرجع الأمر كله. نسألك يا الله، نسألك يا الله في هذه الليلة المرجوة، اللهم أنزل رحمتك، أنزل رحمتك على زايدنا، وأنزل عافيتك على خليفتنا، وأنزل توفيقك على محمدنا ومحمدنا، وأنزل نصرك على جنودنا، وأنزل رحمتك على شهدائنا، وأنزل أمانك على إماراتنا، وأنزل السعادة علينا، وأنزل السعادة علينا. اللهم صل على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة وسلاما خالدين تالدين باقيين من يومنا هذا إلى يوم الدين.